هل نتعرض لموجة كورونا جديدة والكل ساكت؟ أم متحور كورونا الجديد على الأبواب؟ وكيف نفرق بين متحور كورونا الجديد وبين الإنفلونزا وبين نزلات البرد وبين حالة صحية جديدة منتشرة لا يتكلمون عنها؟ ما هي طرق وسبل الوقاية؟ ومتى تذهب فورا للطبيب للتشخيص وتلقي العلاج قبل فوات الأوان؟ مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين جدد، معكم دكتور فراس العلي، احييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. جميع الناس يعانون من اعراض مختلفه في بلدان مختلفه. اليوم نميز بين هاي الاعراض وكيف الوقايه وهذه جميع الامور. بدون مقدمات طويله نبدا من النوعيه الرابعه او الحاله الرابعه، وانا اسميها، اطلقت عليها اسم انا مش انا، لان لا يوجد اعراض سريريه صارخه تدل على انك مريض وانت حاسس حالك لا انت مريض ولا انت صحيح، لا انت صحيح صحتك قويه ولا انت مريض. فهذه الحاله اسميتها انا مش انا. طيب، لا يوجد ارتفاع في درجه الحراره، لا يوجد وجع بالحلق، لا يوجد وجع بالعضلات، لا يوجد مشاكل بالتنفس، ولكن يوجد فقدان للطاقه، يوجد عندك عدم قدرة على القيام بنشاطاتك بطريقة صحيحة، ما تقدر تقوم بوظيفاتك العملية بالعمل كالمعتاد، تنهض من النوم بطريقة صعبة، ما يكفيك النوم، تحس بالدوخة، تحس بالإرهاق، بالتعب، تحس أنه عندك كآبة، السلبية، جميع هذه الأمور. هذه الحالة من أكثر الحالات المنتشرة الآن، يعاني منها الكثيرون، وأنا عانيت منها آخر أسبوعين، وخاصة الناس اللي تلعب رياضة، تحس في صالة الرياضة بالنادي إنه الأوزان اللي يرفعوها أو التمارين الرياضية اللي يقومون بها يعني صعبة عليهم وكانت عليهم سهلة. إذا تعاني مثل من هذه الحالة أرجو كتابة تعليق لكي نعمل إحصائية سريعة وبسيطة. شلون نميز، كيف نميز متحور كورونا الجديد أو حتى كورونا بطريقة سهلة؟ أول شيء فقدانك عزيزي للذوق ورائحة أو حاسة الشم، تفقد المذاق، تفقد حاسة الشم، تذكرنا بأعراض كورونا القديمة، حتى لو كانت بشكل بسيط، يعني مو مثل قبل، تكون شيء بسيط تحس أنه يوجد اختلاف. هذه إحدى الأعراض. ثانيا الإرهاق الشديد، يعني ما تقدر تتحرك، ما تقدر تنهض من السرير، ما تقدر تخدم نفسك. هذا أيضا الألم بالعضلات، هذا أيضا شيء مهم. ضيق التنفس، يعني نفسك صعب جدا مع آلام بالصدر، يعني عند عملية الاستنشاق تحس ألم بالصدر، وعندك السعال الجاف الشديد والمستمر، يعني قحتك تكون ناشفة. وعرض مهم جدا هو ارتفاع درجة الحرارة المستمر، يعني درجة حرارتك ما تنزل بطريقة سريعة بعد تناولك للأدوية لخفض الحرارة أو الكمادات اللي ما تحطها، ما تنزل درجة الحرارة، ظل ماسكتك درجة حرارة 39.5 يعني درجة تكون مرتفعة. اعرف انه هذه اعراض كورونا. ما العمل؟ يجب عليك مراجعة الطبيب عزيزي المشاهد. في بعض الناس تقول لك دكتور، او حتى الاطباء يقول لك اقعد بالدار، ارتاح فترة جيدة، اسبوع زمان. لكن اخواني الكرام، يوجد نقطة مهمة وحط لي تحتها 10 خطوط حمراء. اذا هذه الاعراض بدت عندك، يوجد احتمال فيما بعد اذا لم تقوم بزيارة الطبيب وفحصك وسماع قصباتك ورئتيك أن تعاني من التهاب القصبات، أو لا سمح الله من التهابات الرئتين. ولذلك يجب أن تقوم بزيارة الطبيب لفحصك وسماعك وحتى تصويرك وتشخيصك وتناولك للمضادات الحيوية بعد الاستشارة الطبية. بهذه الطريقة أنا، وأعوذ بالله من كلمة أنا، أنقذت لا يقل عن 10 أشخاص في الموجة الأولى من كورونا بسبب التهاب الرئتين. لكن في فترتها كان التهاب الرئتين بدون أعراض. هذه المصيبة كانت إنه التهاب الرئتين بدون أعراض، ما كان ينطي أعراض إلا ما تشخصه وتفحصه يبين عنده التهاب قوي جدا بالرئتين. وهذا سبب للأسف موت الكثير من الناس، عدم تشخيص التهاب الرئتين.
هذه نقطة مهمة جدا جدا. ننتقل للإنفلونزا. لخصت لكم معلومات بطريقة سريعة لكي لا نطول الفيديو. الإنفلونزا طبعا بدايتها تكون فجائية مع حمى وقشعريرة. الآلام في الجسم تكون أكثر، يعني مبين الآلام بالجسم. عندك يكون السعال غالب ما يكون مع بلغم، ما يكون ناشف. هذه الإنفلونزا العادية يعني المعروفة المتعارف عليها. طيب نزلات البرد تبدأ تدريجيا بشكل خفيف وأعراض خفيفة. خشمك ينسد، يصير سيلان من الخشم، عندك يكون في التهاب حلق خفيف. طبعا تكون في بعض الأحيان ارتفاع خفيف لدرجات حرارة الجسم وبعدها يعني تزول. ولكن إذا مسكتك درجة الحرارة بشكل مستمر وما تنزلها ما تنزلها الحبوب تخفيض الحرارة، اعرف انه هذا متحور كورونا، زائد السعال الجاف، زائد جميع هذه الامور. فيجب الانتباه. طب شلون الوقاية دكتور؟ قبل ما نبدأ بالوقاية، اثبت انك من ابطال هذه القناة بالاشتراك ونشر الفيديو ووضع اللايك الجميل لتحفز العبد الفقير لله للعمل والاستمرار ومساعدتكم لوجه الله تعالى. طيب الوقاية تكلمت عنه في الحلقات السابقة ولكن بطريقة سريعة. أول شيء إذا تحس إنه يعني في حواليك يوجد عدوى، البس الكمامة أعتقد، لكن مو لفترات طويلة. هاي يعني ماكسيموم ساعة زمان لازم تتغير. ثاني شيء يجب عليك عدم التعرض أو التواصل مع الناس المصابة المريضة، ولا تزورهم ولا تخليهم يزوروك، لأن يوجد ناس كثيرة تبدأ عملية الزيارات المكوكية. هذا يؤدي إلى انتشار العدوى. وعدم الاحتضان والمباوسة 10 بوسات، هذا أيضا يساعد على نشر العدوى. غسل اليدين بعد ما تيجي من الشارع، اغسل يديك، هذا شيء مهم جدا. تناول الفيتامينات، تناول الثوم، البصل، الليمون، البرتقال، هذا يعزز من مناعة الجسم. شرب المياه الدافئة، شرب السوائل الدافئة، لبس اللباس اللي يكون أيضا دافئ، النوم بطريقة أو بكمية كافية. جميع هذه الأمور تساعد قدر الإمكان على الوقاية من جميع هذه الأعراض. ولكن أرجو أن لا تبخل على نفسك باستشارة طبيبك عند مشاهدتك أو ملاحظتك أو حتى ملاحظة على أفراد أسرتك، على أطفالك، الأعراض التي تحدثت عنها بسبب متحور كورونا. أما بالحالة المنتشرة لفقدان الطاقة والتعب وهذه الأمور كل هذا يدل على وجود العدوى، ولكن ستر الله عليك ومناعتك حاولت قدر الإمكان مساعدتك. أحبكم بالله وإلى الحلقة القادمة.